بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. ما شاء الله. إن قرآن الفجر كان مشهودا. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ما شاء الله ما شاء الله. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا. سبحان الله. ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ما شاء الله ما شاء الله. ومن الليل فتهجد به نافلة لك نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
ومن